السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دايما يوم المحشي ده بيبقى يوم مزعج. كلنا بقى بنقعد نحس كده ان هو يوم تقيل وهيضيع معانا اليوم كله. النهاردة هعمل لكم المحشي ده في 10 دقايق هتخلصيه. وكنت بصراحة عاملاه تحدي مع مرات اخويا. كنت انا عاملة واحدة وهي عملت واحدة، بس انا بصراحة خلصت قبليها. هو مش عشان انا اشطر منها ولا حاجه، لا، بس هو عملت تركايه كده خلصت معايا الكرنبايه دي في ثواني. النهارده تعالوا نبدا بقى مع بعض كده طريقه الكرنب من اول السلق والتسويه وكل حاجه تخص الكرنبايه هقول لكم تعملوها ازاي. بس يلا في البدايه نصلي على سيدنا محمد ونبدا الفيديو بتاعنا. اول حاجه انا جبت كرنبايه كده وهبتدي ان انا اقطع بس العنق كده اللي في النص دي، يعني اعمل كده ايه، اسهل الورق عشان يخرج معايا بسهوله. وبعد كده في حله بقى على النار تكون يعني مقاس الكرنبايه بتاعتي. هنزل بمعلقه كبيره من الملح لان انا طبعا حاطه كميه ملح كميه ميه كبيره. وبعد كده معلقه من الكمون، معلقه كبيره برضو. وبعد كده هننزل عليها بربع بس كوبايه من الحليب. الحليب ده بيضيع اي ريحه للكرنب في السلق وبيدي نتيجه حلوه. وبعد كده هاخد الكرنبايه بتاعتي وابتدي انزل بيها بقى في الميه المغليه دي بالشكل ده. طبعا بعد ما شطفت الكرنبايه بس الاول قبل ما احطها، لان الورق الخارجي ده بيبقى يعني مش نظيف شويه، فلازم نشطفها الاول بميه عاديه من الحنفيه. وبعد كده ننزل بقى في الحله بتاعتي. وبعدين اول ما احطها كده هبتدي ان انا اقلبها، يعني بصوا هضغط عليها بس شويه لان هي بتقبل فوق كده. هبتدي ان انا اقلبها بقى قلبتين تلاتة كده. اول ما هتبتدوا تقلبوها بصوا يبدا الورق يفك منها بمنتهى السهوله. مش هياخد كتير، ناخد بالنا. عايزه اقول لكم بقى معلومه في السلق ده، لو انتوا هتفرزوا الكرنب يبقى هنطلعها يعني بمجرد بس ما تتحط في النار في الميه المغليه كده لمده اقل من دقيقه كام ثانيه كده تخرجوها على طول، لان لما بيتشال في التلاجة بيطرى اكتر. ناخد بالنا من الموضوع ده. لو انتوا هتستخدموها على طول وتسلقوها هتسلقوها وتستخدموها في نفس اليوم يبقى هتصبروا عليه دقيقه. مش هياخد كمان، يعني عارفين اللي هو ايه، يا دوب بس كده تحسوا ان هو اخد غلوه بالظبط، هي غلوه زي ما بنقول كده. مجرد ما ياخد غلوه نخرجه. انما لو هنفرزه يبقى كده حلو قوي، نطلعه في المرحله دي على طول. شايفين هنفضل بقى نقلب في الكرنبايه شمال ويمين كده لحد ما يبدا الورق كله يقع منها. واي ورقه بقى تبدا ان هي تفك كده نبتدي ان احنا نخرجها على طول، ما نسيبهاش كتير. اللي هنسيبه بس يعني مده اطول، اللي هو اطول ايه يعني هيكمل الدقيقه معانا الورق الاخضر. انما الورق الابيض ده مش بياخد تسويه كتير، ناخد بالنا من الحاجات دي. وبعد كده بصوا وانتوا اول ما هيبتدي بقى الورق يعمل منها هتلاقوا فيه اجزاء كده ماسكه شويه في العنق اللي في النص، فنبتدي بالسكينه نبتدي بس نقطعها عشان تفك الكرنبايه معايا كلها. بس كده. وهبتدي ان انا اخرج بقى الورق زي ما قلت لكم كده، انا سبت بس الورق الاخضر دقيقه كده، انما الابيض ده هطلعه بسرعه علشان ما يتهريش معايا بالشكل ده. شايفين؟ وابتدي ان انا اقلب فيها برضو شمال ويمين. عايزه اقول لكم ان الخطوه دي حلوه قوي. جبت بس مصفى الاول وهبتدي ان انا بقى اخرج الكرنب بتاعي ده بالشكل ده كده اهو. ابتديت ان انا اخرج الورق ده كده. الاخضر زي ما قلت لكم سبته شويه، بس الابيض هيطلعه على طول. وابتدي ان انا احطه في المصفى بقى. وبعدين عايزه اقول لكم برضو انا الكرنب جربت الطريقه دي وجربت ان انا اقطعه. التقطيع بيبقى ليه ميزات وليه عيوب. التقطيع ان انا اقطع الورقه ورقه ده بيبقى ليه ميزه ان انا بسيب العنق والحاجات دي بعمل بيها مخلل. انما الكرنب اللي انا بعمله على اللي انتوا بتعملوه دلوقتي زي ده كده، ده ما بيبقاش طبعا في امكانيه ان انت تعملي منه مخلل خالص. بس بيبقى فيه ميزه تانية ان لما الكرنبايه تتسلق كلها على بعضها ما بنهدرش ورق كتير. انما لما بنسلق بنقطع الورق ساعات الورق بيبقى ماسك في بعضه، فلما نيجي نفكه بيتقطع مننا. انما المية دي بتساعد ان الورقة تطلع زي ما هي سليمة. وطبعا في ناس بقى بتحب الجزء اللي في النص ده، هم بيسموه الوزة، فمش عارفة عندكم بيسموها ايه. بس في ناس بتحب تعمله وبتحشيه. انا بصراحة اول مرة اعمله بس قلت اجربها يعني. وبعد كده هبتدي بقى ان انا اخد ورقة ورقة كده. شايفين هو الورق معايا ما هوش مهري، وفي نفس الوقت يعني طري، مش ما تقلقوش يعني هيبقى مستوي معاكم. وزي ما قلت لكم لو هيتخزن ما نزودش عليه في التسويه. هنبتدي بس نقطع العنق اللي فوق دي بالشكل ده بالسكينه كده، بالطريقه دي. وبعد كده نعمل بقى كميه الورق كله بالشكل ده.
نقطع بقى كل كمية الورق، نجهز بس الأول المحشي وبعد كده الورق، وبعد كده نعمل بقى خلطة المحشي الخطيرة اللي هنعملها دلوقتي، هتعجبكم جدا وريحتها بجد هتجيب لآخر الشارع. ابتديت ان انا بقى اقطع بقى الكرنب بتاعي واجهزه كده، اهم من الشغل طبعا ضبط الشغل. وبعد كده بعد ما جهزت المحشي كله الورق كله، تعالوا بقى نعمل الخلطة الخطيرة بتاعتنا. طبعا الورق الاخضر بخليه فوق والابيض بخليه تحت، هقول لكم ليه دلوقتي. انا جبت بقى طبق كده وهحط فيه، جبت بقى بصلتين كبار، طبعا ده بيختلف يعني الحشوه دي بتختلف على حسب حجم الكرنبايه اللي انت بتعمليها وهتعملي قد ايه منها. وبعد كده عندي بقى معلقه كده من الخلطه، كزبره على كمون على شطه، وزودت بس شويه كمون زياده لان انا بحب الكمون مع الكرنب. وبعد كده عندي معلقه من الملح، تمام. وبعدين هنبتدي، وطبعا مش هننسى الفلفل الاسود، هنحط برضو نص معلقه من الفلفل الاسود، مش هنزود قوي لان انا حاطه فيها شطه، للناس اللي بتحب السبايسي ممكن تستغنوا عن الشطه مفيش مشكله. وبعدين بصوا بقى سر الخلطه دي في معلقه السمنه دي، نجيب معلقه سمنه بلدي كده واي معلقه سمنه نحطها مع الخلطه دي، ونبتدي بقى نفرك البصل بتاعنا، انا عاملاه ني في ني بس بيطلع طعمه خطير بجد. نبتدي بقى نفرك البصل، والمرحله دي مهمه قوي. بعد ما فركت البصل كويس هنزل بقى بالصلصه بتاعتي، انا جايبه طماطم مسبكاها كده كده مفرزه الطماطم، بس انا بقى بخرجها من الفريزر شويه وبسخنها. قبل ما احطها على البصل بسخنها، بتدي برضو نتيجه حلوه جدا لان بتطلع ريحه البصل، وطبعا ريحه الخضره لما بنيجي نحطها فبتفرق قوي. ناخد بالنا من التفاصيل الصغيره دي عشان تاكلوا شويه محشي ما كلتهمش في حياتكم. وبعد كده هنزل بقى عليهم بالرز. انا الكرنبايه دي استخدمت عليها يعني حوالي كيلو من الرز. وبعد كده هنبتدي بقى نقلب الرز زي ما قلت لكم، بتختلف من حسب على حسب الكرنبايه قد ايه حجمها. فما حدش لا يمكن حد هيقول لكم على المقدار بالظبط، وعلى حسب طبعا انت بتحشي برز قد ايه، يعني في ناس بتزود في ناس بتقلل، يعني على حسب بقى استعمالك انت. بس كده كده لازم بيبقى عندك احتياطي في الكرنب في التلاجة، بحيث ان او اي مثلا محشي تاني، بحيث ان لو فضل عندك شوية رز هتطلعي اي ورق عنب اي حاجة وتكملي بيه الحلة مفيش اي مشكلة. بعد كده حطيت طبعا معلقتين من الزيت، ودول مهمين جدا عشان طبعا يخلي المحشي معاكي مفرفر. بعد كده تحت بقى في القاع بتاع الحله هبتدي ان انا اجيب بصل كده شرايح وطماطم شرايح، وهبتدي احطهم تحت كده في الحله من تحت، عشان طبعا لو لا قدر الله الحله شاطت منك يبقى ما تشيطيش المحشي. دي حاجه. تاني حاجه اللي بتدي ريحه وطعم خطير، طبعا انا رشيت عليهم بس رشه من الفلفل الاسود، بس ما صورتش الحته دي. وبعد كده هبتدي بقى ان انا اجيب الورق بتاعي بالشكل ده. ده بقى طريقة سهلة جدا للحشو. ابتدي ان انا اخد بقى معلقه كده من الرز وابتدي افردها، ما قطعتش الورق ولا اي حاجه، هفردها كده بالشكل ده. وبعدين الف بقى المحشي ادي لفه اتنين تلاته على حسب كده بقى ايه ما انتوا يعني عايزه الصباع المحشي بقى ايه. الورق الاخضر بنلفه لفتين بس تلاته، انما الورق الابيض لو هو ورق رقيق شويه ممكن تخليه 4 لفات ولا حاجه عشان ما يتقطعش منك بسهوله. وهبتدي ان انا بقى اخد الصوابع المحشي واقطعها بمنتهى السهوله، شايفين السهوله مفيش اسهل من كده بجد، ولا بقى نعمل صباع بصباع ولا الكلام ده خالص. شايفين عملت الحله دي ما كملتش معايا بجد، يعني نص ساعه بالكتير قوي كنت خلصت المحشي كله مش الحله بس. وبعد كده بقى شايفين بنعمل كل الكميه، اهم حاجه ان احنا نحط في قاع الحله من تحت الورق الاخضر. الورق الابيض ده بنخليه في النص وفوق، يعني علشان طبعا الاخضر ده بيستحمل شويه وبيستحمل في التسويه غير الابيض. الابيض طبعا بيتهري، وزي ما قلت لكم عشان لو لا قدر الله الحله شطت منك ولا حاجه يبقى ما نهدرش بقى ايه الورق الابيض. حابين بقى ان انتوا تخلوا كل الصوابع طالعه مقاس واحد، يبقى نحاول بقى نساوي على قد ما نقدر، بس يعني كلها شكليات. المهم في الاخر الطعم. بنبتدي بقى نرص تحت كده في الحله من تحت، وبعدين نعمل بقى الكميه كلها. عملت بقى الورق الاخضر تحته والابيض فوق. شايفين بيتلف معايا بسهوله ازاي، سهل جدا يعني مش هياخد معاكي حاجه بجد. وخصوصا طبعا في ناس اصلا مش بتعرف تحشي المحشي قوي اللي هو صباع بصباع، كده هتبقى سهله. وبعد كده طبعا عملت بقى القلب الكرنبايه في النص كده، حشيتها في النص وحطيتها في النص، وبعدين حطيت الورق الابيض فوق. وبكده وبعد كده الورق الاخضر، بقيت الورق الاخضر ابتديت ان انا اغطي بيه الحله. هقول لكم بقى غطيت الحله ليه، لسببين. اول سبب ان صوابع المحشي بتاعتك ما تفكش لما تيجي تحط عليها المرقه، وتاني سبب هي بتكتم البخار فالمحشي بتاعك يستوي من غير ما تحتاجي سوائل كتير. هنبتدي بقى نزود المرقه بتاعتي بالشكل ده،
وبعد كده بعد ما زودت المرقه، اهم حاجه طبعا الشوربه تكون عندك مغليه. وبعدين نبتدي بقى نقلب الحله شمال ويمين كده عشان الشوربه دي تدخل وتتغلغل كده جوه المحشي. وعايزه اقول لكم دي شوربه بط بقى مخليه طعمها خطيره بجد، قلب طعم المحشي. كل ما تستخدموا مرقه حلوه هتطلع لكم نتيجه حلوه جدا. هبتدي ان انا اقلبهم، ما زودش بقى، ما خليش المرقه تعلى عن عن الصوابع المحشي. اخر صف ده ما نعليش عنه المرقه بتاعتي، تبقى لحد يعني خلاص يعني باينه بس مش مغطيه الصوابع المحشي. هسيبها بقى على نار عاليه لحد ما تبتدي تتشرب كده ونحس ان هي بدأت تغلي شوية. اول ما ابتدت تتشرب شوية والسوائل بدأت تقل هنهدي عليها ونسيبها خالص. وبعد كده بدأت في اخر مرحلة كده في التسوية احط كده، اشيل الورق ده واحط معلقة من السمنة. بتفرق بقى طعمها وبتخلي طعمها في حتة تانية. نقلب بقى كده. شوفوا بقى، عايزة اقول لكم الريحة بجد طالعة يعني خطيرة. هنبتدي بقى نحط السمنة، معلقة السمنة دي بتفرق زي ما قلت لكم، بقى طعمها حلو جدا. ونغطي بقى الحلة بتاعتي ونسيبها شوية كمان. هي بتاخد في التسوية بقى، نهدي عليها النار ونسيبها وما تقلقوش عليها، هتطلع لكم الحلة خطيرة. وبعدين نبتدي، بس اهم حاجة نخبط الحلة خبطتين 3 كده قبل ما نبتدي نفضيها، عشان تطلع الصوابع معايا زي يعني صباع بصباعه كده، ما يتعملش معايا، ما يتهريش معايا وانا بخرجه. زي ما قلت لكم لازم نهز الحلة شوية كده. وبعدين ابتدي اقدم المحشي بتاعي بالهنا والشفا. في ناس بقى بتحب تقلبه كده في صينيه واحده وتقدمه، هو المحشي ما يتاكلش الا كده، بس يعني هو لزوم التصوير يعني. بس شايفين بقى الجمال، طلع صوابع المحشي ولا فكت معايا ولا اي حاجه، وطعمها يجنن بجد. شايفينه ما شاء الله، الرز مستوي ومفرفر من جوه وكل حاجه، يعني هيعجبكم قوي لو جربتوه ان شاء الله. وصفه يعني من النهارده مش هتبقى معقده بالنسبه لكم، هتعملوها بمنتهى السهوله وهتعملي اكبر كميه كمان. يلا جربوها وقولوا لي رايكم، متنسوش اللايك. والسلام عليكم.